بن عيسى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي المتابعين العزاز الغاليين، بقيتوا لاباس عليكم؟ صحتكم مزيان؟ دابا نصور معكم الجريدة ديال واد فاس، واحد الجريدة زوينة عاد جديدة، يلا حلوها. وحنا جينا لها بالليل، غادي يجي تصوير شوية مظلم. هزي باش ما تقطعيهاش شيفاء، شتيها هكا شتا انا واخ. يلا انشدها انشدها. اري شتا لا انا اصلا هادي ديالي. شرطه زوينة واعرة، عطيها عطيها. هادي خصها ديال المركه، كنا طالقين لهم دابا اللي راهم قاطعينهم هانتوما. شي دابا الليل قاطعين الماء. فرح اجواء زوينة بالليل، لا اجواء رائعة زوينة. كيسمعوني الناس اللي في الجردة كاملين.